بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المقدس والمطهر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وأستاذي المكرم وزملائي، إني أريد أن ألقي عليكم خطبة وجيزة حول الموضوع أهمية العلم في حياة الإنسان. أيها الحاضرون، إن للعلم أهمية في كل زمان ومكان لا يستهان بها، وهناك فرق بين العالم والجاهل. يقول القرآن في أسلوبه المعجب: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وقال: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه بحق وافر. ومن الممكن أن نقدر أهمية العلم من الحديث الذي يدل على غرض بعثته في هذا العلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم موجود في كتب الأحاديث بهذه الألفاظ: وإنما بعثت معلما. وبين الله تعالى غرض بعثته فقال: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فإن أهمية العلم كبيرة. قال فيه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم كان كفارة لما مضى. وقال: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أيها الأخوة الأحبة، يكفي بشرف العلم وأهميته في حياة الإنسان أنه صفة جليلة من صفات الله تعالى، وانعكاس نابع من أسماء الله العليا، ليعلم أن العلم ليس مجرد الحفظ والاستظهار فقط، وليس العلم هو الجمع والادخار فحسب، فذاك شأن الببراء العجماء أو شأن المسجلة والآلة الصماء. ولكن العلم هو الفهم والإدراك، العلم هو التفقه والمعرفة، العلم هو الذي ينير القلب ويرفع شأن صاحبه ويدعوه إلى العمل والتطبيق. والعلم كاشف الغمة وباعث النهضة، هو سلاح لكل فرد ولكل مجتمع يريد أن يتحصل ويهابه العدو، وهو أساس سعادة الفرد ورفاهية المجتمع ورفاه الشعوب والبشر جميعا. وقد حث الله سبحانه وتعالى على طلب العلم لما له من أثر فعال ونفع كبير يعود على الذات الفردية والجماعية. قال الله سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ونستطيع أن ندرك ما تحمل هذه الآية من دليل واضح على فضل العلم وعلو منزلته وأثره العظيم ومدى أهميته. ومن مقدمات هذا الدليل أن هذه الآية هي أولى آية القرآن الكريم نزولا على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها جاءت في أول السورة، نزلت على قلب النبي صلى الله عليه وسلم. وبدأت هذه الآيات بلفظ اقرأ الذي هو أحد وسائل إدراك العلم والحصول عليه. إخواني في الله، وما نشاهد اليوم من المصنوعات والمخترعات من سفن فضائل وصواريخ عابرة للقارات وطائرات أسرع من الصوت
وبرهان ساطع يشير إلى منزلة العلم وأهميته وأثره على البشرية. ولا شك أن تصور ثنائية العلم وتقسيمه إلى العلم الديني والعلم الدنيوي حمق وسفر، ليعلم أن يقال علم محمود وعلم مذموم، ويصح أن نقول من العلم ما هو فرض العين كمعرفة العقيدة الصحيحة ومعرفة الفرائض والواجبات والمناهي والآداب، ومن العلم ما هو فرض الكفاية الذي يرتبط بمصالح الدنيا كالعلوم الطبيعة وأصول الصناعات والحرف. أيها الإخوة، الإسلام رفع شأن العلم وحط على طلبه ووضعه في المنزلة الأولية، فقال عز من قائل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.